رانا نجو هنا في كيما نقولوا في ولاية ورقله، ماذا بينا احنا واش اللي ننزهوا الاولاد تاعنا، وماذا بينا تكون كيما نقولوا تكون فيها نشاطات حيوية. تسمى على الاقل surtout في حاسي بن عبد الله هذه تكون كيما نقولوا كاين كيما نقولوا احياء، العاب، يعني العاب كيما نقولوا يديرون الالعاب تاع نزهه وتاع اللي تنشط بها الاولاد. وكاين تسمى في ولاية ورقله تسمى ما عندناش كيما نقولوا حوايج تاع النزهه، ماذا بينا يزيدوا يكبرونا هاد حاسي بن عبد الله هذه. احنا رانا هنايا في ورقله، عندنا هذا هو المتنفس الوحيد اللي نخرجوا نتنفسوا به، الحمد لله. ما ساعدناش سنة مع المرض هذا باش نروحوا للبحر، بصح الحمد لله رانا هنا نخرجوا مع العائلة ونتنفسوا، الحمد لله.